بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا طلاب الأعزاء، طلاب الصف الثالث الإعدادي محل محافظة الأقصر. السؤال الأول: أكمل العبارات الآتية. يحدث التفاعل بين الجزيئات في المركبات التساهمية. 2 فولت في أمبير في ثانية يكافئ وحدة قياس إيه؟ تعالى ناخدوها كده مع بعض يا ولاد. فولت في أمبير في ثانية. فولت في ثانية يساوي إيه؟ يساوي كولوم. وفولت في كولوم يساوي إيه؟ يساوي جول. والجول وحدة قياس الشغل. يبقى هنا يا أستاذ دي وحدة قياس الشغل. 2 ترك مندل نبات البازلاء تتلقح ذاتي عدة مرات للتأكد من نقاء الصفة. ايه أهمية حمض الدي ان ايه؟ حمض الدي ان ايه يا ولاد أقوله كده: يحمل المعلومات الوراثية. يحمل المعلومات الوراثية. الطاقة النووية في مجال الطب تستخدم في تشخيص وعلاج الأمراض مثل مرض السرطان. 3 التفاعلات الكيميائية بالنسبة للنبات تقوم التفاعلات بعملية البناء الضوئي الذي يتحد فيه ضوء الشمس مع الماء مع العناصر الغذائية، فيقوم النبات بإنتاج أكسجين وغذاء ممثل في الجلوكوز. 2 جيم يتفاعل الخرسين مع محلول كبريتات النحاس بشكل سريع. هذا الخرسين يا ولاد مع كبريتات النحاس بيديني كبريتات خرسين ويترسب النحاس باللون الأحمر. اكتب المعادلة الموزونة. ادي معادلة لماذا يتفاعل الخرسين مع حمض الكبريتات. أقول له يا أستاذ ده يمثل تفاعل بسيط يحل فيه الخرسين محل النحاس لأنه يسبقه في متسلسلة النشاط الكيميائي. 2 لماذا تفعل زي ما قلنا في الشكل المقابل هنا 70 فولت وهنا 50 فولت. هل يمكن أن يمر تيار كهربي في السلك من A ل B؟ طبعا فسر إجابتك. أقول له نعم يمر. ليه؟ لأن الجهد
الكهربي لألف، النقطة ألف دي أكبر من الجهد الكهربي للنقطة ب. طالما في اختلاف في فرق الجهد يا ولاد، هينتقل من الشحنات الكهربائية من الجسم الأعلى إلى الجسم الأقل. 2. اختر الجين الذي لا يستطيع إظهار صفته إلا إذا تواجد مع جين مثله آخر، هو جين إيه؟ متنحي. جين متنحي. حالة الانفعال يزداد إفراز هرمون الإدرينالين عند تزاوج نباتين من البازلاء تركيبا وراثي E كابيتال E سمول، فإن نسبة الأولاد التي تنتج، هنقول كده يا ولاد، E كابيتال E سمول، أدي الآباء، الأفراد اللي هتنتج E كابيتال E كابيتال E كابيتال E سمول E كابيتال E سمول E سمول E سمول. هو بيقول لك هنا أفراد دي تظهر بنسبة كام؟ هقوله كده تظهر بنسبة 1/4. 1/4. هنا سؤال تاني، ماذا يقصد أو ماذا يعني شدة التيار الكهربي في الموصل 5 أمبير؟ أي أن كمية الكهرباء في الموصل تساوي 5 كولوم. ماذا يقصد أو ماذا يعني وصول تركيز المتفاعلات إلى 0؟ معناه نهاية التفاعل الكيميائي، وأيضا يصل تركيز النواتج إلى 100%. 3. القوة الدافعة الكهربائية للسيارة ب5 أول 15 فولت، أقول له أي أن فرق الجهد الكهربي بين طرفي الموصل في الدائرة المفتوحة ب15 فولت. السؤال اللي بعده يقول لي احسب قراءة الفولتميتر الذي جعلت التيار ب2 أمبير. أنا هطلع مع المعطيات كده شدة التيار ب2 أمبير، والمقاومة جايبها ب4 أوم. إذا فرق الجهد بيساوي ت في م 2 في 4 ب8 فولت. يبقى فرق الجهد بكام؟ ب8. بس هو عاوز فرق الجهد عند الموصل ده، دول كلهم بكام؟ ب3. يبقى أقول له 8 ناقص 3 ب5 فولت، لأن الفرق هنا يا ولاد الجهاز هيقيس قوة العمود ده فقط. 2. أيون الكلور أهو تحول، ذرة كلور تحولت إلى أيون كلور، يعني الكلور احنا عارفينه فيه 17. 2 8 7 تحول لأيون 2 8 8، بس هنا هيحمل شحنة إيه؟ سالبة. يبقى أقول لك كده هل تأكسد أم اختزل؟ أقول له يا أستاذ ده حصلت له عملية اختزال. عملية اختزال.
طب إيه السبب في ذلك؟ لأنه يقول يا أستاذ عندما دخل التفاعل الكيميائي اكتسب ذرة الأيون إلكترون وتحولت إلى أيون سالب. صوب الخطأ: عدد جزيئات الحمض في المحلول المركز نوجد جزيئات الحمض في المحلول المخفف، يبقى يقول له أكبر من. التغيرات الوراثية هي التي تطر على جسم كائن، طبعا البدنية. يدخل عنصر نوجد تركيب السيريكوسين أو السيركوسين، طبعا اليود يا ولاد. علل: لا تتأثر القوة الدافعة الكهربائية بعدد الأعمدة، أقول له لأن القوة الدافعة الكهربائية تقيس قوة العمود الواحد. تفتيت: المادة المتفاعلة تزيد من سرعة التفاعل بسبب زيادة سطح المادة المعرضة للتفاعل. تتحكم الجين في إظهار الصفة الوراثية، أقول له كده لأن كل جين بيصدر إنزيم، والإنزيم بيعمل تفاعل كيميائي يصدر بروتين، والبروتين يحدد الصفة الوراثية. وضح بالمعادلات تفاعل حمض الهيدروكلوريك مع هيدروكسيد الصوديوم. ادي أساس حمض هيدروكسيد الصوديوم، وادي حمض الهيدروكلوريك. الشكل ده يعطيني كلوريد الصوديوم وماء، وعند تسخين الماء يتبخر ويتبقى الملح. كيف يمكن الحصول على فلز مركب فلز النحاس من أكسيد النحاس؟ أقول له كده أدي أكسيد النحاس بالتسخين يتحول لنحاس، فلز النحاس زائد غاز أكسجين. أو جيبها كده مع بعض نكتبوها تاني يا ولاد. آدي فلز النحاس بينحل بالحرارة لنحاس وماء، وقصدي وغاز إيه؟ الأكسجين. أو بدخل هيدروجين على أكسيد النحاس ساخن فبيديني ماء ونحاس. 2. في الشكل المقابل: الهرمون الذي يسبب التغير في مستوى السكر من إكس لإيه؟ ده الإنسولين. الجهاز يتحكم في شدة التيار، ده الريوستات أو الزالق المعدني. حالة تنتج من إفراز هرمون النمو زيادة، دي العملاقة. قانون أول لمندل بيقول يا أستاذ يعرف بانعزال العوامل بسبب انفصال المشيج المذكر عن المؤنث عند النضج أو عند تكوين أمشاج. إجراء التفاعل لوحظ أنه بطيء. هنا ألمنيوم مع حمض الهيدروكلوريك، أقول بسبب احتواء الألمنيوم على طبقة من أكسيد الألمنيوم تأخذ فترة حتى تتآكل. عنصر اليورانيوم من العناصر المشعة لأنه يحتوي على عدد من النيوترونات يزيد عن العدد اللازم للاستقرار.
قارن بين الخلايا الكهروكيميائية والمولدات الكهربائية. دي تيار مستمر، دي تيار متردد. حفظ الموجب والسالب على السرعة، دي تزيد من سرعة التفاعل، دي تبطئ من سرعة التفاعل. واحدة بتزيد من سرعة التفاعل والأخرى تبطئ من سرعة التفاعل. أشكركم طلابي الأعزاء، ولكن رجاء الاشتراك في القناة، وعذرا على الصوت لأن الواحد متعب. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.